time to dance. اليوم انا وسيف محضرين لكم footwork salsa، ونرجع one move couple dance. رح نفرجيكم اول شيء مثل العادة مع ال music نرقصها سوا انا وياه، وبنرجع slowly بنجرب نفسرها. يعني فينا نعمل steps لحالنا لانه already في عنا footwork، نرجع نجرب ال couple dance. So let's dance. يلا. شفت كيف؟ Okay. Sé que te molesta que sigo activado, que a la mayoría gusta mi tumbao, pues casi siempre la voto después de los 400, por encima de las claras y directo pa'l cemento. Yo tengo la llave. Okay. هول هن ال steps. Let's start from the top. رح نبلش دغري من اول شيء شاين. رح نبلش اكيد بال basic step. كمان بس يكون عندنا شاين او شيء حيلا حدا، حتى لو كان لحاله بالبيت قاعد او شيء ما عنده couple، في يقوم يجرب معنا لانه solo dance في يكون. Okay، so رح نبلش بالشمال footwork، we go شاين together، اثنيناتنا سوا بالشمال forward، we go basic 1 2 3، يمين لورا 5 6 7. انا بعتقد لازم الكل صاروا يعرفوا شو يعني basic salsa. Yes. Okay, so we start one more, we go basic 1 2 3 5 6 7. رح فسر step اول شيء like this side، بعدين بناخذها على غير direction. We go بال left, we go 1 2 3، right 5 6 7. It's easy. It's 1 2 3 5 6 7، 1 2 3 5 6 7. So رح نعملها same بس نحن وهون. Okay? We're gonna change direction. Change direction, yes. One more, we go basic. هلا. One. Basic. Okay. We go 1 2 3 5 6 7. بحضر اجري لفوت فيها side way. We go يمين شمال، sorry، 1 2 3. بس عم بعمل 1 2 3، انا هون شمال 1 2 3، لانقل ثاني ميله بتكون اجري ready لدغري انقل 5 6 7. Okay؟ So من هون ما في اعمل 1 2، انا بعدني هون ال five بدي ابرم like this تعملها. Okay؟ Yes. So one more and you continue. Basic 1 2 3 5 6. We go left 1 2 3 and right 6 7. Come here. كمان اي one thing، لما يفوتوا الاجرين ببعض، لانه شوي بيصير، لانه عم we are changing direction، شوي بيصير اصعب اذا بتعملوها حد بعضهم. Same thing here. So انتم عم تعملوا من هون شوي كبروا، يعني as if عم تعملوا kick صغيرة وترجعوا تقعدوا عليها لما تفوت، لانه اوقات بتصير تعلق الاجر. Okay، so from here شو عنا؟ Turn. البرمه. So خلصنا، نعملها من الاول. 1 2 3 5 6، go there، 1 2 3 5 6. خلصنا هون، رح نعمل برمه right turn. رح نعمل حط شمالنا لقدام، 1 2 3، half turn. ما بتنعد 1 turn لانه رح نرجع نغير ال direction بنص ال count. So رح نرجع من هون نحط شمال يمين شمال، برجع بيميني بتطلع لورا as if I'm coming back, then I change my mind وبرجع ببرم على شمالي. ايه، بغير رأيي as if عم بتنقزوا حدا. So it's gonna be like شمال يمين شمال. كثير بتنقز. Okay، so again، بعد مرة هال step عنا شمال يمين شمال، step، take power، برمو to your left. Okay، so بنعملها هون مع music ونكفي. Okay. Music، 1. Go. No se me estresen más, que yo sigo con el mando. Camina. That's it. Esta canción es dedicada a todos los حنكفي من هون. كفي من هون انا. خلصنا like this، عملنا turn 1 2 3 5 6 7. From here we continue، بنبلش بشمال، we go cross 1 2 3 5. Okay, one more, we go left 1 2 3 بطيئة، ال 5 رح يصير my body weight على ال left 5 right 3، لأنه بال right رح أعمل kick 6 7. Okay, so one more, we go 1 2 3 5 6 7، لنرجع نكفي turn 1 2 3 5 6 7. One more، رح ارجع عيد اخر مرة. We go left بالشمال 1 2 3 left 5 6 7. Continue. Yes، من هون ما عندنا شيء، very very easy. بال left اللي already هو جاهز بعمل cross وراح ببرم 1 2، it's 1 2 3، وراح نكفيها 5 6 7. سيف بيعمل شيء وانا بعمل step صغيرة بروح لعنده، او بعمل side step بيكون اجى لعندي لنفوت ال couple step. Okay، بس شغله صغيرة بدي اقول عن اخر step فسرها سيف، انه فينا نلعب بال rhythm اذا بدنا، فينا نعمل مثل ما فسر 1 2 3 5 6 7، وفينا نعمل انه نبطئ شوي rhythm نلعبها 1 3 and 5 6 7، مثل ما ترتاحوا بال rhythm. Okay، من هون حنكفي انه عنا قلنا cross 1 2 3 نبرم 5 6. انا رح اعمل with my left side step، وسيف رح يجي لعندي لنكفي couple step. So لهون رح نعمل مع music ونكفي ال couple work. Okay، حسي رح يخلص ال music بس سوا. So 1 go 5 boom 5. All right. Okay. From here, couple work. Couple work. دغري رح اخذ سنتي انا cross body lead. We go 1 2 open open 5 6 7 change hands. Side يمين up شمال down. It's easy cross body lead. اهم شيء الشاب يفتح طريق للبنت بس تعرف تقطع. So it's 1 2 3 5 6 7 يمين up شمال down. From here بعطيها preparation، اعطيها double turn 3 and 5 6 7. Okay، صارت يمين down شمال up، كانت يمين up. على طول بنقول ladies don't think نحن اي ايدين، هو الشاب بفكر اي ايد، ايدينا already معه. اذا تنقول sometimes هلا هو سيف my right hand is with his right, yes. With his right, but sometimes بيصير هون بس يقول علو شمال بنصير نحن عم نساعده، عم نعلي شمال which he means his left. Okay، بس حكينا right to left شباب بس يعني اسمعوا منه. Okay، so right up left down، بس عم بعطي double turn، انا عم برمها ال turn حتكون like this، انا عم فوق عم غير الايد. So هي عم تبرم، غيرت الايد انا صارت right down left up، بس على السرعة مش حتشوفوها. So it's 1 2 3 5 6 7 right down left up open break. We go 1 2 3 يمين ورا 5 6 I go down 7 على ال1 بدي اعطي flick 1 2 3 و 5 6 7. اكيد انا ما بوقف هيك، بس ما عملت steps، عم بركز على your steps. From من here. وين؟ Cross body lead. 1 2 3 5 6 7 right up 1 2 3 double turn 5 6 7 open break. We go 1 2 3 my right backward 5 و I turn right up left down اتركها down قد ما في بعليها ل up لفي انزل، اذا كانت هون ما في انزل انا. Okay، بعليها up وبنزل و I flick 1 2 3 بعطيها turn 5 6 7. Ladies نحن شو عنا؟ عنا cross body lead لهونيك، عنا باليمين اكيد بلشنا هون 5 6 7 اكيد يمين، وعندي double turn حسسني to my right. Okay، ايدين ما عم فكر لانه ايدي معه already. برجع عم نعمل يمين side وشوية hip، هو ما عم بيقطع، عم بيعطيني flick ايدي لإله. عملت كمان another side step باليمين، برمة صغيرة and هول هن. ان شاء الله كانوا عزوكم steps اليوم مشاهدينا. رح نرجع نجرب نرقصها مع music بسرعة. يمكن نلحق مرتين. رح ناخذ break ونرجع لل MTV Alive. Have a great, great day. Don't go away. Away. See you.